العباية لك. نزلي ايدك اول شيء، نزلي ايدك، نزلي ايدك. دير بالك تفكر، ما تتجاوز، دير بالك. يمو جوهرات خضير الخفاجي قبل اسبوع اخذنا سوار ثابت. شو بيه هذا؟ شنو هذا؟ سيم. سيم شنو؟ سيم مو ذهب. شلون؟ مو ذهب. زين من بالي هالاخ ما حكيت، ما حكيت. مو مشكلة، مو مشكلة. شلون مو مشكلة؟ هو ايش قد سعره هسه؟ نرتب لك اياها، ماكو مشكلة. عزيزي انا مو على السعر. من جيت واخذته. قلت لي بيه سيم مغشوش؟ ايوه. وانا قلت لها لا تروحين وحدك، كنت مريضه شوية. هسه سهلة، مو فد شيء. شلون سهلة؟ شلون شنو سهلة؟ هذا؟ شنو كيلو هو هذا؟ كيلو؟ ليش انا ماخذه منك كيلو؟ هو هذا ايش قد؟ ما حكيتوا. عيني بالك شوي، هذا كله سيم، هذه سوارات كلها سيم. من جيت اشتريت قلت لي مضمون 100%. بس ذاك ستي طابة محل محترم. طابة محل محترم، محترم، بس مو اجي اشتري سوار بداخله. كل السوارات بيها سيم. كل السوارات بيها سيم. هذا ذهب، هذا ذهب، هذا من المعمل يجي هيك. هذا من المعمل، انا شاري، يعني مشتري منك لو من المعمل. كلها هيجي. مشتري منك لو من المعمل. تاخذ لازم تعرف. قلت لي بيه حديد؟ انت لا تصورين. قلت لي بيه حديد. لا تطلعين وجهك. لا اطلع وجهك. ليش والله؟ اطلع وجهك. اطلع وجهك. اطلع وجهك. شنو؟ ليش؟ ايه بايقني؟ لا شنو؟ شنو بايقني؟ هاي تعتبر بوقه. انت ليش قصة؟ تعتبر بوقه، ليش قصيت؟ لان غشيتوني. ليش قصة؟ لان غشيتوني. على من؟ جيت من جيت اشتريته.